الله يجازيك السيد الوزير، بغيناك هذاك المستشفى الإقليمي بالجديدة محمد الخامس، مستشفى محمد الخامس الإقليمي بالجديدة، الله يجازيك بخير راه ناقص من التجهيزات، ناقص من اختصاص الأطباء. شنو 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 شنو؟ ديشيفي. اختصاص القابلات، الاختصاص ديال شنو؟ دي فيشيشي. دي سي دي في دي. المهم. ايه سي في دي. المهم الله يجازيك بخير، راه كاين الاختصاصات. الاختصاص جامعا. في سي اكس سي سميتو هذاك الحرام. يا ودي يا ودي، هو اللي خاصو الاصلاح، راه ماشي الدار، المراه.